مرحبا. أنا الدكتور إحسان الجندي، أنا استشاري الأمراض الصدرية للأطفال. رح نحكي عن الربو عند الأطفال. الربو عند الأطفال هو مرض كتير شائع، وعادة بيجي على شكل نوبات متكررة. هاي النوبات بيكون فيها سعال، بيكون فيها ضيقة نفس، وبيكون فيها كتير أحيانا صفير. هذا الصفير ممكن يسمعه الطبيب بالسماعة، ممكن يسمعه الأهل، أو ممكن يجي على شكل زي خشخشة في الصدر. هذه النوبات عادة بتكون أكثر في فصل الشتاء وفي فصل الربيع، وعادة بيكون في إلها مهيجات معينة. قد تكون هذه المهيجات عبارة عن فيروسات رشح، أو تعرض لبعض الأمور مثل الدخان، مثل الأرجيلة، مثل الروائح القوية. الربو هو للأسف من الأمراض المزمنة التي ليس لها علاج شافي، ولكن يمكن جدا السيطرة عليها ومنع هذه النوبات المتكررة. وهذا الكلام يتطلب الالتزام بعلاجات الربو، وهذه العلاجات عادة تكون يومية وعلى مدى طويل، وفي معظم الأحيان تتضمن البخاخات. ولا يوجد داعي للخوف من استخدام البخاخات عند الأطفال، لأنه هي آمنة ولا تسبب التعود أو الإدمان. والجزء الثاني هو الابتعاد عن المهيجات، وأهمها عدم التدخين داخل المنزل. معظم الأطفال اللي بيصيبهم الربو في أقل من عمر 3 سنوات ممكن أنه يختفي مع الوقت، وإن شاء الله السلامة للجميع.